امشي عدل، عيب منا الناس. هلا بالفحل. كمل على هاي سوالفك، ترى ارجع للبيت. والله العظيم راح انام احسن لي. بعد وصلنا، لو قالت لي بنص الطريق كان رجعتك. يلا ما يخالف ما يخالف. يما اريد العب بالالعاب. ما تشوف الولد قاعد تريد يباع على امك؟ هاي خصوصيات من نحكي للغربة حنبل. يا حبيبي يا قلبي، دباعه صغير حتى من هذا تغار، شبيه؟ اخ لو مو عيد حتى باب الحوش ما خليك تشوفيه. هم قام يتشعبن ويتمنطق وناك تروح تجنب سيفس. والله يا الله تشلبيه عباك راح تطير. شكلك مليان حموضه مليان. شنو لك جاي تحكي هاي انت؟ عمي شنو جاي احكيك؟ مش وجه خابر؟ خرب عرضك، شقد نغل فد نغل. يا حبيبي هسه كل شيء انت ماخذه على نفسك. انه بيغار على مرتي وهو مطلعها سفري. مليان ملحة هذا مليان. انت الظاهر مو محترم، جاي تقصدني. هاي.